يابا حبايب، اليوم احنا بحساب احد المتابعين اللي ربح package رونالدو. اي يا حبيبي، ربح package رونالدو. راح تقولون شلون ربح package رونالدو؟ هسه راح اشحن له اني 7000 coins ونجرب حظه، واذا ما طلع نشحن بعد حتى 12000 نشحن له. هذا المتابع شاهد بث تروفو، تلقون رابط تروفو تعليق المثبت وهمات تلقوه بالوصف. تروفو هناك الجوائز كلها، هناك اسوي لكم صناديق تدخلون عليهم، مجرد تتابع البث تربح package ميسي او package رونالدو. المهم يا اخوان، اليوم راح نشحن له ال package، وهسه دقيقة خلينا ندخل وياه. قبل لا نسوي، هذا الشخص فاز وياي ب package ميسي عن طريق قناة التلي، شحنت له 1650 coins. يا اخوان، دخل على قناة التليجرام، خليت لكم بالتعليق المثبت، خليت لكم بالوصف همات اذا تحبون تدخلون. مجرد ما تدخل ان شاء الله تفوز ب package ميسي. هياته يا اخوان، package ميسي، والف مبروك. بعد هاي يا جوتي، الله ويا جوتي، روح عمر. انا موجود. اي يا اخوان، هو هذا ربح ال package. قلنا شو ربحت ال package؟ اكثر واحد شاهد على ترافو. هاي قدامكم يا اخوان. طبعا تشكيلتك ما شاء الله حلوه، بيها باكجات، عندك بيكات ميسي 104. اغلبيتهن مو شحن والله للامانه. يعني ما راح تتعبني ب package رونالدو؟ من اول فتحتين. هاي روح، تبقى ال coins البقيه لك. هسه دقيقه خلينا نشحن لك ال coins، تخيل ما يطلع نتفشل انا وياك. لا، او واحد يتفائل بالخير يعني. ايه، تفائلوا بالخير تجدوا. قالوا هي بعد. والله ان شاء الله قبل. يا الله يا الله يا الله، اخوان صار عنده هسه ما بقى عرض مشاحنه. انت ما شاء الله شو السالفه، بقي لنا عروض نشحنها. فتحت هنا وبعرضتها 3000 coins على ال package مال نجم اسبوع. ما لك علاقه، هسه نجيب لك رونالدو. صار 6770 coins عمر، يلا نتوكل. يلا بسم الله. شوف هاي اول فتحه لعيوني، احنا نقضيها فقريات وبعدين عود. يلا. 900. يا الله يا الله. ها شنو؟ لا تقول لي عمر، عمر عمر، لا تقول لي، لا تقول لي، لا تقول لي، يا الله لا تقول لي، الله مستحيل مستحيل مستحيل. هاي لا، تاليسكا تاليسكا يا معود. يلا حلو، يلا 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 يا بش بي تاليسكا، بي تاليسكا. انت شنو تحب، ميسي كريستيانو؟ ما قلت لي، احكي الصراحه. والله اثنيناتهم اساطير يعني. لا احكي الصراحه، هل من تميل اكثر؟ صراحه انا برشلونه والله. يلا هاي عيون برشلونه واني رياليه، بس ما يخالف، شو اسوي لك، مجبوره. يا الله، بس والله حلو. لا لا لا، ماكو شيء، مستحيل مستحيل مستحيل، ماكو شيء. منو هذا؟ يا الله يا الله، منو هذا؟ لا لا، هذا لاعب عادي. لا حتى بيبيتي ما تعرفه يا ابو عمر. شوف لنا واحد حظه قوي، اي واحد حظه قوي ببالك. بحط شك واحد يحط like، بحط شك واحد يحط like. يلا روحوا اخوان، اخوان بربكم جيبون شو اسمه. هاي الفتحه غير، هاي مسخمه الفتحه، كل شيء ماكو. ما حطوا هاي لين ما حطوا like، ما عليك. اخوان لين ما حطيت like حطوا like. يلا اخوان، هاي الفتحه نفتح 100 بعدين نحول. احنا اخوان ما يخالف، تحملوا الفقريات مالتنا. يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب. يا الله يا لا عمر، هاي الفتحه. يلا يا اخوان، هاي بحاض عمر، روح عمر. يا الله، اي والله ادري. يا رب يا رب. لا لا لا، كشمك كشمك. لا هسه فال الله ولا فالك، خلينا نشوف. مبين مبين من العلامة الداخلة، من العلامة الداخلة والله. هذه علامة نص الملعب. تفائل قلبك، تفائل، بلكي يعني. ترى يلا يلا، هاي يابا، هاي الفتحة ام العشرة. عمر اختار واحد، اي واحد ببالك، اي واحد ببالك. يلا انت فايز، اختار لنا. اي باسمي، باسمي اني؟ ولك حظتي يسحب. يلا يا اخوان، هاي بس حظتي يسحب. يلا يا الله، مستحيل مستحيل. رونالدو رونالدو، معقولة؟ لك بيها اثنين، يا الله والله بيها اثنين والله. يمكن لا لا لا، مو رونالدو مو رونالدو، لاعب مو كوليبالي. مستحيل مستحيل، مو كوليبالي، قول شو اسمه؟ كانتي كانتي كانتي، اي كانتي. يلا حلو حلو حلو، يلا حلو حلو يا معود، بعدنا بالبداية. حلو حلو، طلع لنا كانتي، خلي قفله الك. هاي فتحة شكو واحد يروح لتروفو، شكو واحد يروح لتروفو والله. يلا يابا اخوان، بس شاهدوا البث، روحوا مثل عمر. ايش راد لها؟ يا الله يا الله يا الله، يلا يلا يلا، ما يخالف ما يخالف ما يخالف. طلع لنا لاعب اسمه فلايني. عمر اختار لنا انت على ذوقك، انا ما اريد اختار. يلا يلا، عيون كركر، يلا خلينا نشوف كركر. لا عيون كركر يابا، كركر ما ادري اشرت يسحب كركر. يا الله يا الله، ابراهيم. نسوي روحنا ما نعرفه. اقول لك كركر هم عنده حظ مثل العالم، طلع عنده لاعب اسمه سوسه ما ادري شو اسمه هذا. والله سقط، هاي هو البزنه مالته. يلا العيون صديقي حسن. يابا هاي بحظ حسن، حسن الشمري، يعني حسن الشمري. تخيل حسن يجيب epic showtime epic. والله انت من عرفتك قلت ما حصلت من عندك، من عرفته. يلا يلا ما يخالف عمر. عمر خلينا نفتح ام العشرة، وهاي بحظك، هاي بحظ عمر لعيونك انت. يلا عمر. اي هو العيون. يلا عمر. ما يلا ما حشاف ما حشاف. شنو ما حشاف؟ يا الله والله حرامات. اوه طلع. وقعنا ياسين بونو. هذا ياسين بونو بس قاعد لك، بس ما تقولون عليه وهي هي. يلا لعيون عبد الله صاحبي، عبد الله. لعيون عبد الله صاحبك. يا الله خلينا نشوف عبد الله. عبد الله متج. يلا يا عبد الله يا الله. اسوي لك شغله، اسوي لك يعني شك واحد صديقي وماكو براسه حظ. لا سبحان الله. كل شيء ما حصلت من عندهم. تخيل واحد منهم يجيب لك رونالدو هسه يعني يفشلك. تخيل. يلا اختار اللي بعد. يلا شوف لنا من جماعتك. لعيون مروان. يلا اذا واحد من جماعتك جاب لك رونالدو تعزمه من علاقة يعني، تعزمه والله من علاقة. ان شاء الله ان شاء الله ما يحتاج عزمه، هو البيت بيته يعني ما يحتاج. الله عليك الله الله. يلا يلا من 10. اختار لنا صاحب اقوى حظ تعرفه. ايه اقوى صاحب اقوى حظ تعرفه بحياتك. زين انت تختار حظ واحد تعرفين حظ. لا لا لا، واحد من جماعتك. اي واحد من جماعتك. واحد من جماعتي. عندي صاحبي محمود بفتحه واحدة طلع له كوليبالي. خمس. يابا هاي لعيون عمر صاحب محمود. عمر شنو؟ لعيون محمود صاحب عمر. إيه يلا بعد ما صاحب حظي احد عيني. حظ احد ولا والله كل شيء ما حصلت. الله شاهد كل شيء ما حصلت. طلع لنا لابورت. طلعوا لنا رونالدو. يقول له طلعوا لنا رونالدو. عمر والله عندنا امل، عندنا امل يجي رونالدو. اختار لنا بعد، اختار لنا يابا. انا راح اختار يابا. هاي العيون شك واحد يحط like. هاي ام ال100 اخوان حطوا like، حطوا like. okay كل شيء ما طلع، ما يخالف ما يخالف ما يخالف. هاي العيون شك واحد يعلق تعليق حلو. اي والله تعالوا جيبوا شيء. يلا يلا اخوان. يا الله هم ماكو شيء يابا. العيون شك واحد يشوف المقطع راح يجي له تروفو ويربح البث هناك ويربح مثل عمر. يلا يا الله يا الله. اخوان لا لا اخوان، اخوان مو هيك، اخوان مو هيك والله كذب والله العظيم. عمر يعني ما ادري حظ حسابك okay بالبداية صدمنا بس بعدين قام يوقف يعني الحظ فتنوب. شوف هي بيها فتحه ام 900 وفتحه ام 100 وفتحه ام 900 ويجي رونالدو خاوي. اختار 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 عمر. بحط شك واحد يشترك. يلا بحط شك واحد يشترك بالقناة. ولعيون عمر همات. يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب. اقف اقف عمر عمر يا رب يا رب يا رب يا رب رونالدو. والله مستحيل والله. اخوان تشتركون والله تشتركون. يا الله يا الله رونالدو. كوليبالي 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 كوليبالي. لا لا كوليبالي. اجاك ال package كله حرفيا بس رونالدو ما جاي يجي. بس رونالدو يا رب يجي رونالدو بس بقى رونالدو. رونالدو ليش؟ لازم نشحن بعد هيك نقط والله العظيم. يا رب رونالدو يا رب. يا الله يا رب. لين رونالدو مخلي عينه علي فقر. افتحها فك الفقر ب100 ونبي نفتحها حتى يقول يلا. هاي العيون عمر. عمي عمر انت والله العظيم خير بس مشكلتك ما ادري يعني دا يطلعون show time بحظك بس ما دا يجي رونالدو. رونالدو فتوى تعال رونالدو. كلها highlight كلها highlight. يلا هاي 900 بحظ رونالدو. هاي بحظ اللاعب كريستيانو رونالدو. خوش تطويرات فيهم. يلا يابا بحظ اللاعب بحظ رونالدو بحظ جورجينا بحظ يا رب يا رب يا رب. لا عمر اقف. يلا معقولة؟ highlight؟ لا لا بس highlight. highlight لا highlight highlight هاي كافية. يلا صباحا على خير. راح اشحن وجهي دقيقة. اي وهسه يا اخوان شحنا 2200 coins وراح نكمل، راح نقضيها 900 يا رب يطلع رونالدو. هاي الفتحة بحظك بربك جيب لنا رونالدو كافي عاد ترى. يا الله يا يلا بسم الله يا رب يا رب يا رب يا رب. اجى ما اجى ما اجى ما اجى. لا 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 اخ رونالدو. يلا يلا شوف شوف مستحيل والله مستحيل. ايش قد بغى كم coins؟ 1300 coins راح اشحن بعد 1000. خلي نفتح 400 ويبقى اخر 900 نفتح. يلا يابا هاي بحظي اخوان. يلا بحظك والله مليت من قد ما اقول بحظي. يلا يلا يلا. انا من شفتها بيضة ايست. طب عمر شنو هاي عمي بس رونالدو نريده طلعوا لنا كلهم يابا. هاي بحظ اللي يشوفون المقطع. اي بحظ كل واحد. يا رب. هاي بيضوها ما ادري شنو. بلكي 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 عمر بلكي بلكي مرات ما يطلع اخضر ترى. مبين ذاك هو من باي تعرفه مو رونالدو. عمر اختار لنا واحد على السريع. ايه حظ يوسف بن عمي. يلا حظ يوسف بن عمك. يعني يوسف يلا جيبوا لنا رونالدو. يجيب لك. لا وين لا ماكو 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 والله العظيم والله مستحيل. ماكو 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 حرامات والله. شكو واحد لحد هسه ما حط like حط like. يلا يلا يا اخوان حط like حط like حط like بابا. اخوان تحطوا like وري بطلنا بطلنا والله بدي احط like انا متاكد. عمر هاي الفتحة ام 900 مو الاخيرة نقدر نقول بعد راح نشحن احنا. هاي بحظ ميسي. شوف ميسي يحب رونالدو. حظ ميسي يحب رونالدو. يا الله هذا مستحيل مستحيل والله. ليش صفر ال coins. خلينا نشحن خلينا نشحن يابا. هاي بحظ طيب يلا بحظك هاي يلا عمر عرف حظي والله العظيم حظي زفت. يا الله يا الله يا رب. اجى عمر شنو؟ اجى كريستيانو، اجى كريستيانو. يا الله يا الله. اخيرا الدون جبناه. بس اشتريته وبس. والله كفو، والله كفو. لك ما اصدق هذا حظي، والله ما اصدق. الحمد لله الحمد لله. عم عمر بعد ختمنا لك ال package، ال package كله ختمناه لك. روح. يا الله شكرا جزيلا. تدلل عمي، انت غير شفت البيت كله. والله عمره خسارة ما يروح لترافو لك. اي والله بترافو بالرابط بال bio كل يومية package ميسي وشحن شدات. عمي روحوا. شنو رايك برونالدو؟ والله احنا نطور لك اياه. طبعا اسطورة. لا شنو رايك بيه؟ طبعا يعني نزلوه بال PES، ايش رايك بيه؟ يستاهل واحد يفتح عليه؟ والله للامانة إيه؟ هو يستاهل، بس الشركة ظالمه لان رونالدو يستاهل بطاقة قوية. اي والله شفتوا يا اخوان؟ لا هاي التطويره غلط ال auto ترى، طبعا اساسي. روح يابا. هاي يا اخوان انت كانت انت تطورون ما له علاقة بي. هاي يا اخوان طلعنا ال package لعمر كامل.